يتاجر في اشياء يعني في بعضهم بعض. هذه المازونه هذه ما كانوش حنا نقولوا يدخلوها ناس براويه ولا يجيبوا الخضرة من برا، ولا كان البحارة هنايا والفلاح هنايا، الاعمال كانت هنا موجودة. على هذا السوق ها هو حدا المسجد، عندك الشجرة، هذيك التوته هذيك هنايا المسجد هذا هو هنايا. وضروك راهم يسموه النصر، مسجد النصر، حي اللي هو أقدم. تاع مازونه ولاد غليزان، اللي هو اقدم مسجد واول مسجد في مازونه، اللي هي مازونه هذه عاصمة الغرب الجزائري قديما وما زالت عاصمة في وقتنا حاليا. وهذا الشيخ الاسم تاعو اللي عنده اكثر من 40 عام مدرس في هذا المسجد، وهو راه يقول باللي اخر امام في هذا المسجد، وان شاء الله يكون من الاوائل.